يا ولاد مبسوطين؟ قولوا باي باي. احنا لسه بادئين اهو. باي باي للكاميرا يا بيه، باي للجمهور. بسم الله الرحمن الرحيم، صدق الله العظيم على طول. الله اكبر. انت وش الشكيب الاول كده بتاع مكبر كده؟ صح يا ولاد كده احنا كله تمام. شايفين انا وصور ازاي كابتن؟ انت كله تمام؟ كله تمام. انت فين؟ فين؟ انت فين؟ السكة الحديدة اهو. السكة الحديدة 3 دقايق و13 دقيقة.